Je commence l'explication en français, après en arabe. ماسك من أروع ما يكون ونتيجته فعالة. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous propose un masque pour visage à base de la fleur d'hibiscus. Donc, je l'ai en poudre et la farine d'avoine, yaourt nature et gel d'aloe vera. En fait, si vous n'avez pas la farine d'avoine, vous pouvez la remplacer par la farine de riz. Maintenant, je vous parle des bienfaits de ce masque. Franchement, ce masque est nourrissant à 100% pour votre peau. Nettoie, hydrate et rajeunit. Et en plus de ça, la fleur d'hibiscus combat le vieillissement de la peau. Et elle peut même aider à freiner l'apparition de l'acné aussi. Et purifier votre peau en éliminant les peaux mortes et en favorisant le renouvellement cellulaire. À vrai dire, c'est un masque facile à réaliser avec des ingrédients faciles à trouver. C'est une recette très efficace, vous verrez le résultat dès les premières utilisations. Salam alaikum البنات، كي درتو لاباس عليكم بخير، كي دايرين مع صحيحه، اموركم طيبه، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. قبل ما غادي نبدا في الوصفه ديال اليوم، كنطلب منكم ملي تشوفوا الفيديو ان شاء الله ديالي وتنتمنى يعجبكم تفعلوا الجرس وتدعموني وتبارطاجيو وجزاكم الله خيرا. الوصفه ديال اليوم ان شاء الله بحول الله غادي تكون وصفه ديال الوجه، وهذا الماسك هو مقشر زياده على انه كيبيض وكيلعب على يعني كيعطي النضاره للوجه. العناصر اللي غادي يخصونا في هذه الوصفه هذه هما الكركديه، راه معروف اللي طحنتو ها هما كده تشوفوا غبره، وغادي خصنا دقيق ديال الشوفان. الا ما عندكمش دقيق ديال الشوفان ممكن تعوضوه بالدقيق ديال الرز، يعني هادو بجوج كيجيو مع هاد الوصفه واحد فيهم. وغادي خصنا واحد الياغورت طبيعي، وعندنا الجيل تاع الويفيغا. هذا الجيل تاع الويفيغا ممكن اذا عندكم نتو اللي عنده الغرسه مثلا او لا لقاها طبيعيه كاع يهز داك القلب ديالها راه يعني ويخلط، راه ما كاينش ما احسن منها كاع تكون طبيعيه. دابا غادي نهضر لكم على هاد المميزات ديال الكركديه. الكركديه بعدا اول حاجه كنستعملوه كمشروب، يعني فيه فوائد كثيره، ومن ضمنهم انه كيهبط الضغط، كيطيح لا طونسيون، شويه اللي عنده المشاكل تاع لا طونسيون كيليق لا طونسيون كيطيحو. المهم الغرض اللي نبيه هو البشره ان شاء الله. داكشي علاش غادي نقول لكم انه فوائده كثيره بالنسبه للوجه. يعني كيعطي واحد النظره للبشره، وهو اصلا يعني هاد المواد كلها هي راه كما قلت لكم مقشر، كيعطي نضاره وكيحيد دوك الخلايا الميته والاوساخ والتصبغات اللي تيكونوا في الوجه، يعني دوك الطبيعه، وكيعطي واحد كيخلي الوجه صافي وكيعطي لون موحد. زياده على هادشي انه كيقلل التجاعيد حيت فيه مضادات الاكسده. المهم الخلاصه من هادشي كله من هذا الماسك هذا هو انه مرطب طبيعي، كيبيض، كيعطي نظره غزاله للبشره، يعني كتلقى البشره كنلقاو النضاره ديال البشره والبشره، وكيريح حتى البشره. وزياده على هادشي على ان يعني الشوفان راه غني عن التعريف، فوائده راه معروفه. يعني هذا تا هو راه كنستعملوه للوجه معروف. جيل تاع الويفيغا حتى هي راه غنيه عن التعريف. وان شاء الله دابا غادي نوريكم الطريقه، زياده على ان هادشي كله غير مواد طبيعيه. الطريقه هو يعني سهله، طريقه زياده على هادشي غادي يعني هذا راه غيدي لكم شحال. الطريقه اللي قلت لكم هو الحاجه ما قلتهاش لكم في الاول، هو القدر ديال الكركديه قد القدر ديال الدقيق ديال الشوفان. انا درت 3 المعالق كبار ديال الكركديه و3 المعالق كبار ديال سميتو هذا ديال الدقيق ديال الشوفان، وغنخلطو مزيان وكنحصلوا على هذا الخليط هذا. هذا الخليط هذا دابا انا غادي نديرو في قريعات، لانه ما يمكننيش نستعمل كل شيء. غادي نديرو في قريعات، ومن بعد
كل مره هذا الماسك غادي نديروه مره في الاسبوع، ووقت ممكن يعني نحتفظوا به اسابيع لانه جاف ما عنده ما غيوقع ليه. وكل مره بغيت نستعملو غادي نهز القدر اللي غادي يخصني ونستعملو، وهكا غنمشيو بحال هكا. المهم هذا هو. المهم انا ديك الخليط انا جمعته هنايا، حيت كل مره غنستعملها مره في الاسبوع، وقت ما بغيت غادي نهز القدر اللي خصني، وهذا غادي يبقى غادي نخليه نخليه يعني يحتفظ به فين ما بغيتو تحتفظوا به احتفظوا به. المهم كنحتفظوا به. غادي ندير واحد المعلقه من لالوي فيغا. المهم غادي ندير على القياس اللي غيخلط ليا هاد غادي ندير معلقه من هنا، وغادي ندير معلقه من الياغورت حتى هو غادي ندير منه معلقه، وغادي نشوف الا خصني نزيد ما خصنيش راه صافي. المهم دابا وغادي نخلطوا هادشي ديالنا. المهم هانتوما كما كتشوفوا هذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه. تيكون هانتوما كما تشوفوا ما جاري ما قاصحش، يعني راه ما زدتش داكشي اللي درت ديال دانون ولا لوي فيغا معلقه ما زدتش عليهم. وكيجي ساهل حتى في الاستعمال على الوجه، كيجي ساهل. دابا غادي نوريكم الطريقه. المهم اللي بغيت نقول لكم هو منين غادي تشريو هذا الكركدي هذا، بعض الاحيان تيكون ما ناشفش بزاف، يعني غادي شويه يجيكم شويه واعر الا بغيتو تطحنوه. هو اصلا راه كتباع على البودغ ديالو، غير الا بغيتو يعني تستعمل طحنوه هو نيت. منين تشريوه تيبسوه شويه، تخليوه تاني يبس شويه في الشمس باش يسهل عليكم بالنسبه للطحين. تاني حاجه بالنسبه للوصفه غادي ديروا غير القدر اللي يكفيكم، يعني اللي يكفيكم الوجه. ممكن تستعملوها حتى العنق، راه نديروها الوجه والعنق، تستعملوا غير القدر اللي غادي يكفيكم. شوفوا نتوما على حساب واش بغيتو ديروا العنق ولا لا. المهم القدر اللي غيكفيكم، يعني ما كاينلاش تقولوا الا بقات شي حاجه نخليوها في الثلاجه مع فيها دانون. يعني يستحسن انه ديروا القدر اللي يكفيكم من استعمال واحد صافي، ومن بعد كما قلت لكم فاش كنخليوها في هذه القرعه ملي كتبغيوها راه كترجعوا ليها وكتستعملوها. المهم الطريقه ديال الاستعمال كما العاده، هادشي الحمد لله راه عندكم العاده، كنستعملوها هكا بهذه الطريقه هذه على الوجه على العنق. يعني الطريقه هذه المهم كطليو كل شيء. حاولوا تجنبوا على تحت العينين، يعني تنزلوا شويه ما تقيسوش تحت العينين، استعملوا على الوجه هكا. مهم تخليوها حتى كتنشف مزيان. منين كتنشف من بعد ملي كتنشف كنقشروها شويه بطريقه دائريه. كما قلت لكم هو مقشر، ولكن ماشي داك المقشر، حيت كاينين بعض الماسكات اللي تيكونوا يعني تيكون مقشر ولكن تيلصق على الوجه، فملي تبي تحيدو تيكون شويه يعني تحيد شويه بصعوبه. هذا لا، هذا مقشر، يعني هو مقشر اصلا علاش؟ حيت كينقي الوجه. ومنين غادي ديروه يعني غادي تكرط، غادي تسمحوا لي تكرطوا غادي تحيدوه بطريقه دائريه، وغادي يحيد لكم بسهوله. من بعد غادي تغسلوه بالماء السخون، وديك الساعه غادي ديروا الكريمه الاعتياديه اللي كديروا لوجهكم. هذه الطريقه طريقه سهله، وغير الماء اذا قلت لكم تغسلوا وجهكم بالماء السخون يعني ما دافي ماشي سخون، دافي. هذا هو. المهم البنات هذه هي الوصفه ديال اليوم، اللي يكونوا على يقين والله العظيم الا وصفه رائعه طبيعيه، وغادي تخرجوا بها بنتيجه غزاله. ومن الاستعمال الاول انا المهم انتم هي جربوها وغادي تشوفوا من الاستعمال الاول غادي تلاحظوا منين غادي تلاحظوا البشره ديالكم منين غادي تمسوها، الرطوبيه اللي غادي تكون في البشره ديالكم، النضاره اللي غادي تكون في البشره ديالكم. ماسك رائع رائع من الدقه الاولى، من المره الاولى غادي تبان لكم النتيجه. يعني ان شاء الله كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم وتجربوها، وما تنساوليش من التعليق ديالكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتدعموني وتبارطاجيو
وجزاكم الله خيرا. وكما العاده تنقول لكم بالصحه والراحه الوصفه ديال اليوم، الماسك تاع اليوم. والسلام عليكم.